السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، كيف حالكم؟ هذه هي الرحبة ديال الكوكاي، الرحبة ديال الكوكاي. أنا مازال خدام حتى الغدا نصورها لكم إن شاء الله. هذا فهمتونا الأصدقاء. ايوا شحال بقينا درنا بعد الفيديو، شحال مع ضيق الوقت وهذا الخدمة بزاف، هذا الخدمة بزاف ما ساليت كاع، فهمتوني. هذه هي الرحبة ديال الكوكاي، الكوكاي محسوبة على مسكان، اما الجهة ديال تكيوان محسوبة على أكادير. باش الواحد يعرف. بلاصة نشوف هاد الدري مسكين جا من إمسوان، نوري هذا كيفاش يشد الفص ديال ديك التبن ديال العلف اللي تياكلو الحولي. بارك واشركم بعدا. تحياتنا لناس إمسوان مع مرازا. ها هي كاين 60 65. المهم راه بعض المرات راه السوق تيكون طايح، صديقي. راه الناس هنا مننا تنزلوا. ها لا تنصور واحد الفيديو على هذا الشيء هذا. الله يحفظك. المهم راه الدراري راه يقدروا يعاونوك. هي سهل لا سخر. هذه واحد الكلمة الهضرة ديال الزنقة صاحبي، خسر ليا الفيديو. ماشي مشكل. انا دابا قال لي سولني على الفصه ديال الحولي، الفصه ديال الحولي، هذاك الشيء علاش التبنه اللي تيكون الحولي ولا العلم الوطنية كاين. يلاه كان البارح حوالي ديال جهاد سوس ماسة، هذاك سعيد مزازي الوالي ديال الجهة، لا خنوش ما شفناه، كان القيطن والعجاج. نديرو التكبير، الله اكبر. شوف شوف من تطلع، ماشي مشكل، خيرها بغيرها. ايوا الخوت تبارك الله عليكم، راكم ناضيين، احبكم في الله. وحنا دابا رجعنا لكم هذا الفيديوهات، عشان اما دابا كل مرة دابا تسمع ثمن. دابا المشكل هذا من جاي الغلا ديال الكباش مش الناقة والجزاره صافي، ومن داكشي ديال سوق اللحوم، الاسواق الكبرى ديال اللحوم والرؤوس الاغنام، فهمتوا هذا، فهمتوني. شوف تيخطروا بحياتهم هادو، يبعدوا على القنطرة، شوف واحد تا هو بان ليها يطلع الكروسات تماك. كاين الشارع الكبيرة، ما كاينش غير هنا. اسخر السيد هذا تماشى، هذا صغير، هذا مدوز لي 13 هذا. هكاك عيش معايا الحيصه الخوت. لا ما تلاكوش اللحم بزاف، نضحك معاكم وصافي، والله لا بغينا نضحك معاكم. هذا فهمتوني، على الاقل بنادم ما يسبش هذاك قال لي بغينا نمشيو بحال نتهودو، راكم سمعتوا الكلمة اللي قال، ولكن ماشي مشكل. انا نحيد دابا ال partie ديال المقص هذا، فهمتوني. ما انا قلت لكم الواد ديال تيكيوين بئر الزران، ولكن الجهة الاخرى الثانية محسوبة على كوكاي، كوكاي محسوبة على هذا، على إنسكان، هذا فهمتوني. وهذا دابا دعوة الله غادي بهاديك الكروسه كي غادي يدير ليها. صافي لان صحابي غادي يطلع الكروسه لهنايا، غادي يتعذب. بحال المرة هنا راه غير شي شهر بحال هكاك ديالها هنايا مورا ديك الشجره، باش تعرفوا الانسان راه حنا ما كايناش بخير. مني هاي خارجه في الخاوي ديال الخميس. اي الخميسه الدور تمشي مع الربان النيشان وتمشي النيشان الدور مع اساكا ديال حمان. تما كاين طاكسي تمشي direct. لا غنحصل الخميس الخاوي. كاين تما. بارك الله. كاين تما. الله يحفظك، مبارك وشرك. حنا تنعاونوا الناس وصافي. هذا دابا البراني، البراني كاين هنا دابا. كاين شي دراري هنا هذا سميتو تيبيعوا الفاخر وهداك الشيء ديال الاستعدادات الطبخ وضحية العيد. هذا فهمتوني، تيبيعوا الطواجن والفاخر. مثلا انا مبغاش نهضر معاه، انا بحال الشباب اللي تيديروا بحال هذا البروجيات، فهمتوني راه مزيان باش الشباب تما راه ما محرك هذا، ما محرك المجتمع. حنا خصنا حنا نتحركوا الشباب والشابات، حنا محرك هذا الوطن. هذا الوطن هو اللي تيزيد بينا حنايا، هو اللي تنزيدو حنا القدام، فهمتوني؟ هذاك الشيء علاش. تبارك الله عليكم اخوتي. دابا الفيديو كما تشوفوا مع داك الوقت هذا مازال خدام، فهمتوني؟ راهو قال لي قبيلة وريتو الطاكسي ديال الانسكان، فهمتيني؟ ما خليت ما خليت على كل واحد. الناس يمسوان الله عمرها. ايوا العجاج سمحوا لينا الخوت وصافي، حنا نرجعوا في حالاتنا. يلا هذا غدا ان شاء الله الى سالا لي شي وقت، حيت غدا الثلاث هو الاخر، حيت غدا هذا غدا الثلاث هو الاخر صافي، حيت الاربع هذا. شي بيطه ديال الموتور من تما. لا سير نيشان، راه كاينه الطريق ديالها هنا بادرة مزيانة. هادي داروا الخطوطة هنايا على شكل parking باش هذا باش هذا صحاب السيارات يلونسيو هنايا. راه هذيك هي صحاب الجيليات. ايوا حنا مع هاد الشمس الحارقة، غطات المغرب كامل. الحرارة مني جاية عاوتاني من الذنوب الإنسان ومن الكوارث اللي تنشوفو دابا، الجرائم، الفساد، هذا شحال من حاجة هذا فهمتوني؟ صافي أنا الربعة هادي خاصني نرجع للخدمة. الباترونات تيتغدى شوية، تيرتاح وترجع للخدمة عاوتاني، حيت قال لي قبيلة رجع. ايوا حنا اش نديرو، حنا الخوت مع العمل. حتى هاد مول البيار هذا اللي هنايا تا هو راه مزيان، تا هو تقداو من عندو، راه الدري تنعرفو هذا العمار هذا فهمتوني؟ بغينا نهبط للرحبة ولكن شتو راه تماك فين كاين. مبغاش يشوفني شي واحد تماك، الدراري داصرين شوية، ولكن هانية صافي. بارطاجيت معكم هذا الرحبه من بعيد ديال الكوكاي، ان شاء الله غدا نصورها لكم. وهذيك ديال بارك سيدي فارس راهي انا اللي بديت في الاول ديال الرحابي، انا الاول هذا فهمتوني الاصدقاء، وهادشي اللي كاين. يلا تبارك الله عليكم، مع السلامة. كان معكم يوسف فلوق، تحياتي لكم، الى اللقاء.